يعني باسم خروف، ياخور خروف نفس الشي. يا ريتك يعني مثل السهيان ماله دريان، ما رح أقول شي تاني. بمقابلته الأخيرة هلا من شوي عم بحضرها، عم بيقلها للمذيعة، عم بيقلها أنا ما كنت مستفيد شي من دعمي لنظام الأسد، وهو دعمه كان يعني بناء على رغبة منه. يعني أنت كنت متواطئ ومتخاذل يعني عن قصد، هيك بدك تقلنا، ما هيك؟ ما كان حدا جابرك. هو متعاطف مع المعتقلين. عن جد شكرا إلك، شكرا. يعني هذا التعاطف كنا كتير محتاجينه، كان بدون تعاطفك ما بعرف شلون المعتقلين رح يكفوا حياتهم. تعاطفك هذا بيسوى غبرة حذائه لأي معتقل، لأنه وقت كانوا معتقلين ما عذبت حالك وحكيت كلمة حق، ما عذبت حالك وتفوهت لك بتصرف حتى يدين الإجرام يلي عمله معلمك. بس بالمناسبة عن جد شو ماسك عليك بشار الأسد لحتى أنت كنت عم تدعمه بكامل إرادتك بدون يعني بدون ما تستفيد؟ عن جد شو ماسك عليك؟ ماسك عليك فلاشة ولا في ألبوم صور لازم يبحبشوا عنه الشباب أكتر، ولا شو؟ شو باسم؟